اهلا بيكو بتمارين المشي في البيت. يعني انت مش محتاج ولا تروح جيم ولا تروح معاك مشاية ولا اي حاجة. كل ما عليك ان احنا ناخد تمارين مشي دي هنقضيها في البيت بالظبط. يعني بتسخن مشي تدريجي كده، بعد كده بتسخن اوتار الركبة بنفس النمط بتاع التمرين ده. هتتابعوا معايا باستمرار عشان تعرفوا ازاي تحرقوا 600 كالوريز في 4 دقايق بس من المشي في البيت. بعد كده خطوات جانبية واحنا ماشيين خطوة بخطوة بدون أي مجهود. في ممكن تلبس أوزان في الرجل، يعني لو أنت عايز يكون في ثقل في الرجل والمشي مضاعف كده. بعد كده خطوات أمامية وخطوات خلفية، تقدم قدام لورا وترجع. ده كله بتأديه كأنك بتمشي في البيت بتحرق من السعرات الحرارية وانت وماشي. مش محتاج قلنا ولا تراك ولا جيم ولا مشاية ولا أي حاجة. في البيت كل ما عليك انت مش محتاج حتى مساحة، ده كلها ايه عبارة عن 2 متر في 2 متر. تمام، هتمشي ايه بالتدريج وبرضه ما تبصش وراك يعني. تمام، تعمل كروس للرجل اليمين والرجل الشمال، كروس تاني للرجل اليمين مع الرجل الشمال، وهخليك مستمر على النمط ده لغايه ما ايه تحس جسمك كده ابتدى يهلك من ايه من الدهون وابتدى يحرق من السعرات الحراريه. بعد كده ده البريك، ان احنا بنهز رجلينا لقدام بحيث انك ايه تعمل على ارتخاء العضله. بعد كده بتعمل رجل لوحدها اماميه مع الخلفيه وبتعكس الرجل التاني لقدام لورا بنفس الطريقه دي مجموعه من التمارين المشي في البيت. نيجي لسه ما كان خلصناش التمارين، نعكس الرجل التانية، رجل اماميه مع خلفيه بنفس التدريج ده. كل ما عليك هتأدي التمارين دي عباره عن 4 دقايق هنأديهم في البيت باستمراريه. نحرق بيهم ايه؟ نحرق بيهم دهون الجسم كلها ونشد بيهم عضلات ونعمل على تنشيف الجسم. ناخد الجوانب دي تعمل لك على شد البطن السفلية وبتعمل على ايه؟ على دهون الارداف. عشان كده هتستمر على التمرين ده بنفس الطريقة. يعني ما تحاولوش انكم ايه تقللوا من التمرين والتمارين باستمرارية. يعني تابع معايا في الفيديو بنفس التكرار ده. في البداية تحس انه التمارين دي ضعيفة، لا هي مش ضعيفة، التمارين دي سهلة بس قوية. يعني دي تعتبر من اسهل تمارين المشي، مش محتاج تعمل كل حاجة. حتى خطوات الرجلين واحنا بنطلع بتكون خطوات صغيرة مش كبيرة، ما بنطلعش الرجل للاخر. وبرضو قلنا لو تقدر تجيب اوزان تلبسها في رجلك بتعونه عبارة عن ايه؟ ثقل ازيد، يعني بتحرق مضاعف 2 ل 3 اضعاف لو انت معكش اوزان في الثقل بتاع رجلك زي ما انا لابسها بالظبط. تمام، وبتعمل مشي تدريجي صغير وبعد كده ايه تدريجي 1 2 خطوات صغيرة، بعد كده ايه ترجع خطوات قصيرة. تمام، لقدام والورا. وبرضو بتحاول ايه رجل ايدك بتكون في نفس الحركة بتاعة المشي بتاعك، يعني مش تحرك رجلك بس، لا بتحرك ايدك كمان لقدام والورا بنفس الطريقة دي بحيث تعمل على ايه على المجهود البدني بتاع الجسم وتحمل الجسم عشان يحرق ايه سعرات حرارية ازيد ويعمل على تفتيت الدهون وينشف الجسم. برضو بتعمل على ايه سرعات الجسم، لانه كده انت بتجري بالنمط البطيء ده بيعمل لك على ايه على حرق ازيد، لانك بتشغل العضلات برتم بطيء وبتحرق الجسم اسرع وتخلي الدهون تبقى ايه اقل. بعد كده خطوات جانبيه جنب يمين وبعد كده بترجع لجنب شمال. كل ما علينا قلنا لكم انه في الاول احنا مش محتاجين مساحه كبيره من البيت، احنا كل اللي محتاجينه عباره عن ايه زي ما انت شايف متر واحد في متر او 2 متر في 2 متر. ليه؟ ده هو النمط اللي هتمشي عليه بتحرق بيه الدهون ب4 دقايق بس في البيت. تمام، التزموا بيها واظبوا عليها باستمرارية. تمام، شكرا لكم، مع السلامة، واتمنى ان تنسوش لايك واشتراك للفيديو.